مام أمر رجعت أتو سبيت أيكون أباري تيتي بوليس حد الله مصيني رات يركب تزيد تأمامن كيف أنت خلاص تفتحوا يتغون كم يجرى سلامات كوران تخاتت الشانلي بيتس كميل لكم لي كم تعنا سلام صبوا للخو سلامكم بزحتنا ترفل في للي بيت سوي لكم عليك سبسكرايب مقال بيت سوكم متوعكم ما يفلين كورات حواتي نايل ما عند مدي كم تمتوا تريولهم هم ترسلوا رقم مالتيو بزعاتي تنا أبي نخالت لزقاجكم فيديو لو أنا حتكم زعم فيديو عم ترشح ريلي لايك سبسكرايب نقولكم تبرات نحواتي كن بتعمل المسكين يغني اللي يحور اللي حزون متوعكم يفلين كرات حواتي نعرفت اللي زقاجه فيديو قبلكم تنحتكم سايهم سينجل مامس متمرع خدو حدار مجبر كالادو قل بفوتسو قاعد حسبو ده حركة أول تبعتي كامي جمريا نعطي يزبلو فاميلي كريت قبر أمر كمسر الدامر بخالو استمسرت فاميلي كقتصل ويدو ما جوين كقبر يكون انت فتيو قاعد حسبو وازن هنا كم زخصم أو تصنعهم سينجل مام متمرع خادو مسفلو بفتصم بتشراش الوقت أي مرعوني له أكتمي له ملو مسألة لك حويناتي ملو مسألة لك دس زبالك هيوتك تمرح ملو مسألة لك قل سينجل مام أمر رجعت أتو سبيت أيكونتنيا سينجل مام مالت كندا 10 سبعي مالتها أوكي أبز سدت وطيا كم زخمخا بايزوي نخلاتكم وداتي أيكونن زي ملختي نحد حدا خمزي زبلو سينجل مام انابلو سينجل مام داون زقبرو أودات نعو منبر نخلاتكم بيكونن كأيهب لك الدلي كم زخمخا زبلة سبعي زي شتت أوليدكا دقكم دربيكم تخدو بسنكم يا سينجل مام تباهلا تتصوع أوكي حانت قولا نسيتي سينجل مام تباهلا تتصوع كم زخمخا زبلة وليدو دربي زخيدو نابدوك قولح زيبل سازي سنجل مام بأخان كم زخمخان زبالة أمر رجعت أتو يكونتنا أوكي كلاي نجر كاس مني نوع حدار قبرو لسنجل مامي لكم أفكم تسيئهم سنجل مام ريهم هذا نجر أمر رجعت أتو وازلهم كو سنجل مام قولعت حزا خلا ورزيتي شكورينا أكدادنا نفس حلا دك حلا جزء حلا سلا تخيل دحر أزبزب سلا تبليهم سينجل مام نابلكم تدعي وازلهم مالتي حانت زي تربح فقادي اندا مستندا قالت الرأي انت تخون قل سينجل مام اي مبالكم اوكي لا سلازي سينجل مام امر رجعت عاتو يكونتن اوكي قدفنا خا كم زخماخم زبلو وليدو ولادو زيرئي كرتت النابلت دقان عبيت اموخ اب سدت عادي أمو ناي تمرتو دناي قلد النابل ومولو معلتي صحاين قلن نهارما خرتت النابلت باردن بقلن السخم مزيهم كم زخماخم زبله هيوت زي فلطو ولادكم زوري لكم زي تروح سنجل مام قلن نابلكم ايتنعاو اوكي دا سنجل مام مالت 10 سبعي خند 10 سبعي امو خاب سدت امو سدر اخ إلا امو دق اخ إلا امو نفس اخ إلا امر ጫውን ታአተላኩ ተረዲካ ዲ ታይ ማለት እዚ ማለት بتعمي أشكرنا جبنا سلا زخونتها كم زي سخات حاسبه زي زلخة خي كونس جبنا سلا زخونتها سنجل مام تمر زلا ده حركة أدرس بالك هيوت كتمرح تخيلها بليس جين سنجل مام النابلكم آية العلو شجرنا جنقتنا سدتنا يا أخلنا أب سدت مسيهم أحواتكم كما هم حبشة وليدكم كابانا دقهم دربيهم انت عينتي وتي حالفو زم قلعت زي تبلو ابوتات افكم مليهم ايتزاربتي اسهم مالتي سيريس ونفس اللي قريت اكبر لي نتم كالات ودات زوكل يكون تمكم إلكم تزاربوا سبات جن ككندانا اسهم قمش كتكدون لكم اسهم قمش تخدونوا ان احنا خا سرنا طاق مالتي ترديكم ولا سلازي نفس بقى خمس مشلو سيكا نفسها خم كساي تكبروا سينجل مام مالت مانم كما هذا ولا تلفاس دتنكفا يكونتن اوكي اود الدريت اسونا قداماي ነገር سينجل مام اود الدر تعت يكونتن اوكي تردي كذا دنقرو همزيهم بيقولوا سلقوا الكبر اللي يفلطوا مالتيو سينجل مام تخلص دلياتو مريضاتو يكونتي كماتهم دولو كاب حماق حدار كاب
እምበር ሓዳራ ፈቲሓ ሲንግል ማም ኮይና ቤና ደቃ ክትዕቢ ዓዶ ብጭራሽ የላና ከፊእዋ ፀጊምዋ ክትቆሎ ስለለይ ካልት ያ ሲንግል ማም ኮይና ደቃ ንምንታይ ፀላኺ ከማ ኮናት ለዘይክላ እስኽ ብነፍስክ ተኣማመኒ ክሳተን ግን ብነፍሰን ይተኣማመናኒ ኩሉ ብዓይኒ ውድድር እየን ዝሪኦ ሽዑ ምስቲ ነፍሰን የወዳድረኺ እዚኣ ጨጉራ ሓፂር ከሎሲ በቲ ሓፂር ጨጉራስ ከመይ ከመያ ትብል ናተይ ጨጉሪ ግን ኣብ ማዕኮር ይበፅሕ ከሎሲ ኮንፊደንት ይብለይ ክዛርብ ብነፍሲ እዚ ይተኣማመን ክፍእቲ ኸላስ ተፈታዊት ትኾን ከመይ ጌራ እዛ ክፍእቲ ኸላሲ ኣነ ፅቡቕ ትኸለኹ እሳ ተፈታዊት ትኾን እሳ ገንዘብ ዘይብላ ኣነ ገንዘብ ዘለኒ ግን እሳ ገንዘብ ዘለዋ ትመስል ከመይ ጌራ ክብላ ነቲ ናተን ረሲዕን ነቲ ናት ክንይሽተይ ዘላ ክጥምታ ነቲ ናተን ስኦ ማለት شو ناتن يبلاشو ناتن مستبلاشو ناتك عم بمسجمر شو يقنع الصاغن بنفسك تأمامني بتا زلاتك تحقوسي بتا زلاتك كتعرية فتني الساتن كم سلازبلا خاصة انت عندك غرام سيدك انك كتن فايلك زرسع خيو حمد بند بلا خيرا فيلن الين نعو جنس الى مزجبك الات يزرزران خمس دي خنيرك سواتك نقدمي تقصل حراي سؤالك تدهل لنا قدم تاريخ كنا قدمي ابتني دورونا او تقمط له دورونا في حيروز وص نت دورونا او تيوز تاريخ زبل ابت دورونا حقديف كتخدي حراي همزه زلخيا براسك امامين كن قدمي تبل حراي بتعبيد فتكم تعبيد خبرك توارخ معل تكبر امين لخلنا استبارخ زتقدس معلتي يخونلنا يا كمزين بلا ጠንካራታት بعارسن لتسمامنا ደቂ ኣንስትዮ ይኹን እየና ብዛሃ ኣባድና ቲትግን ያው ኩልኩም ትሪእወልኩም ያን ሁነታት ማለት እዩ ያው ምንለቃቃዊ የሚምኒው አውላው የሚምኒው ያው ለለው ሁነታት ኩልኩም ትፈልጥዎ ያኩም ለማንት ግን ያው ቻናሊ አረክብኒ ንብረቴ አረክብኒ ኢሉ ያው ገዛ ሄድዋሉ ማለት እዩ ኩልና ንጽበየለና ያው ሰላም ኮይነም ተዓሪቆም ንኽሞጽናይ ነገር ግን ያው ሱኤል ካኝን ኮይኑ በጣም ደባር ኮይኑ ያው ነዊሕት ወላ ድራማ ይኹን ዳንበይ ግን ካውላው ኮይኑ ነዊሕና ያው ነገርና ሰጠመይ ማለት እዩ ሃም ትሪእወልኩም ፖሊስ ሒዝላ መጽየሎ ያው ማይ ነጽጋ አባራተና ያው ብሕጊ ንብረቴ አረክብኒ ንብረቴ ዘረክብክኒ ወሰብሊ ናለዩ ማለት ንብረት ለሓዲገ የገዛይ እንዲነሩ ንብረቴውን አይ ሓስኪ ስለዚህ ያው አረክብኒ ቻናሌ ናዳዩ ስለዚህ ቻናል አመርካው ታውያቶ ካሊ ንብረቱን ክጥይቂ ማለት እዩ ስለዚህ በመፍራህ ላይ ኮነ ግን ያው ከም ትሪእወልኩም ፖሊስ ምጽያ ንብረት ታሊካ ሆይኑ ቻናል ታሊካ ሆይኑ ያው ብሕግ ጠይቃል ማለት እዩ ምክንያቱ ድኺ ሙሉእ ለፊዑሉ 10 ሻዓነ ኢለው ጻሕዎ ስለዚህ ለአየ ይልግበን ኢሉሉ ሳኻና መንዳን ሓስለሉ ተሕዚ ያው ከዓቅሙ ላዕሊ ስለልኾነ ያው ብሕግ ንኽጥይቃ ያው ፖሊስ አዘጋጅየሎ ማለት እዩ ያም ዘያላይዶ كوران تخاتت الشانالي بيت سيس كعسا ساعة حبركم مسائل أنهم بتعمل مسكني عن يلي يخبر اللي بتعمل فيديوكم يونا لما اعتمدوا إزي مثلني رب حالي نايو علي فيديو صبو أسرح تسكعز متأكم يا مرتاحكم يفليني يا أوزي كنفل على مالتي تشاو سنايكنا باي تشات ثانك يو